No, no, I get up. No, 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 I get up. No, no, can't deny it. No, no, I. دونك ماتنون غادي نشوفوا اي دو تي. اش كتساوي اي دو تي؟ كتساوي سي دي يو سي دو تي سور دي تي، ساشون كو يو سي دو تي اللي كنا شفنا في لا سيونس اللي فاتت شنو هي او كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو تي، لقينا فين كتساوي زيرو. اذا ماتنون نعوض هنا، نعوض يو سي هنا، تولي عندي اي دو تي اكوا تيغال سي دي سور دي تي ديال هادشي هذا اللي هو او كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي. متفقين ياك؟ او مالها اش غندير ليها؟ ها هي تولي عندي او سي دي سور دي تي ديال كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي. بيان سور حنا شفنا الكوسينوس ديال اف دو اكس اش كتساوي؟ فوالا هي موان اف دو اكس بريم سينوس اف دو اكس. متفقين ياك؟ سير اسيدي ندير هاد القضيه هنا غتولي عندي هي او سي ديال اش؟ سير واحد المؤخر خرجوا هنا ياك 2 بي سور تي زيرو تي بريم لو سينوس ديال 2 بي سور تي زيرو تي. برافو عليكم. عندي هنا فاريابل في كونستونت، إذن هي موان او سي 2 بي سور تي زيرو سينوس ديال 2 بي سور تي زيرو تي. دونك ماتنون لا خدينا الساكن تريغونوميتريك، بيان سور هنا عندي كوسينوس وهنا عندي سينوس. هنا السينوس كيدير نيغا وانا كندور في هاد لوستونس ياك. الى عندي واحد لا فالور هنا زدت عليها بي سور 2 سينوس نيجاتيف زدت عليه بي سور 2 فين غطيح؟ في كوسينوس بوزيتيف. اذا اللي بغيت ندوز من موان سي للكوز شحال خصني نزيد؟ بي سور 2. شحال كنزيدو 4 شتيه بشحال درت بي سور باش نتحول الكوسينوس كيدير بوزي، لان كوسينوس نيجاتيف كاين نيجاتيف. هنايا موان 1 اش كاين هنا 1 بالنسبه كوسينوس. اذا باش ندوز من سينوس نيجاتيف كوسينوس بوزيتيف شحال زدنا؟ بي سور 2. اذا نشوف معايا هنا من سينوس نيجاتيف ها هو شحال خصني نزيد هنا باش نطيح في كوسينوس بوزيتيف؟ غتولي عندي اي دو تي، غتولي عندي اي دو تي اكوا تيغال هي او سي زيد 2 بي سور تي زيرو فوا كوسينوس فوالا 2 بي سور تي زيرو تي بلس بي سور 2. اذا شحال زدنا هنا؟ زدنا بي سور، لان شفنا حنا باش ندوزو من هنا لهنا باش نطلعو الكوسينوس شحال درنا بي سور 2. كي داير كوسينوس هنا بوزيتيف. اذا شنو هي بي سور 2؟ هي لا فاز ا لوريجين. اذا بالنسبه لاي شحال كتساوي فيه؟ وحطوا عليه مع اللي فات في السيسيون نورمال لاول مره تحط سيونس فيزيك. متفقين؟ يقول نجبد ليا فيه. بيان قبل ما نرجع لشي حوايج المهمين هنا نعاود نرجع للمساله هذه يرد معايا البال. شنو هي هذه؟ تري بيان. اش قلنا لك النهار؟ قلنا لا قلنا اكس دو تي فوالا سوليسيون هو اكس ماكس كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي بلس في. اذا شكون هو الكروندور اللي كومضرب في كوسينوس في السوليسيون؟ هو لومبليتود ماكسيمال. بما ان الفاريابل هنا هو اي اش غيكون هذا؟ هو اي ماكس. اذا اي ماكس عقل على هذا الشيء، اتونسيون هذا الشيء هذا هو او سي 2 بي سور تي زيرو. شحال ديمونطرينا في لا سيونس اللي فاتت على تي زيرو؟ تري بيان. اذا تولي عندي هنا تي زيرو نعوضها 2 بي غاسين ال سي، مشى ليا 2 بي مع اذا بقات ليا او سي سور غاسين ال سي. بيان سور هنا غنسامبليفي شي حويجات ما نزربش عليهم. دونك اي ماكس او كاري اش كتساوي؟ هي او كاري في سي كاري نحيد غاسين او كاري غيطير. متفقين ياك؟ سير اسيدي مشات ليا السي
مع السي بقى ليا. إذا هي ام او كاري، هي ام او كاري، هي او كاري على ان. متفقين ياك؟ إذا اي ام l'intensité maximale à quoi est égale؟ هي او زيد غاسين ديال. مهمة هاد المسألة هادي عقل عليها. لانتونسيتي ماكسيمال، متفقين؟ عقل عليها مزيان. اش كتساوي؟ هي او ولا يو سي ماكس ولا يو بي ماكس في الغاسين ديال سي سور ان، لأن يو سي ماكس هي او و يو بي ماكس هي او بيان سور. إذا لقينا سيدي اي، متفقين ياك؟ وقارن لي دابا الكوسينوس ديال اي مع الكوسينوس ديال يو سي، لأن شكون اللي غيتحكم في لا فارياسيون؟ هو الكوسينوس. هادشي مالو كون وهادشي مالو كون. إذا اللي غيخلي كاين ديفيرونس هو الكوسينوس اللي كاين في السوليسيون ديال يو سي مع الكوسينوس اللي كاين في السوليسيون ديال اي دو تي. شحال كاين الفرق بيناتهم؟ بي سور دو. عارفين كاين فرق بيناتهم بي سور دو. إلا خديناهم كوم دوغي اش قلنا؟ حساباتي شناهي؟ بي سور دو بالغاديو بسكوند تي 0 سور 4. وركز معايا مزيان الله يرضي عليك. هنا ما بقيتش عاقل واش درنا واحد الكراف ديال الكوسينوس ولا لا. رد معايا البال. عندي هنا كوسينوس هنا الفا. انا كندوي على الكوسينوس دابا، حيد لي هادي كندوي على الكوسينوس. لونغ شحال هنا؟ يلا غندور زيرو. شحال هنا؟ في سيغ دو. شحال هنا؟ في هنا زيد دو بي. يلا غنبدا الدوره كوسينوس زيرو. هادي قلنا واحد، عقلتو ياك؟ هادي شحال؟ زيرو. هادي شحال؟ الله يرضي عليك. الفا شحال كتساوي هنا؟ زيرو. نطراسي هادشي بشي كولا اخر. متفقين ياك؟ وكنعرفوا ان الكوسينوس مالو؟ ها هو زيد وناقص واحد. ها هو متفقين. الكوسينوس زيرو. كوسينوس زيرو هو واحد. لا لو غيبدا من واحد. متفق معايا؟ زيد في بي سور دو. زيد في بي موان زان. زيد في 3 بي سور 2. برافو عليك. زيد في 2 بي 1. إذا غتجيني لا فارياسيون داير بحال هكا في الزيرو لوغسكو الفا إيكال زيرو. كوسينوس هو واحد في بي سور 2 غيمشي للزايد. زيد في بي غيمشي للموان. الموان 3 بي سور 2 غيرجع الزيرو. زيد في بي واحد وهكذا. إذا ماتنو اش غندير؟ غنحط لك السوليسيون ديال يو سي. ركز معايا مزيان. السوليسيون ديال يو سي ها هو اون فونس دو طون. عرفناه علاش بدا من او بالمات. بالمات اش مشينا للسوليسيون وعوضنا لو طون زيرو. بقات لي كوسينوس زيرو. كوسينوس زيرو هو واحد. واحد في او هي او. اذا لانيو غيبدا من او. هادشي بالمات. بالفيزيك انيسيالمون لو كوندونساتور اي شارجي توتالمون. اذا يو سي انيسيال ديالو غتكون ماك. يلاه شارجينا كومبليتمون من الجينيرال. بيان. اذا اناليزي توجور اناليزي بالفيزيك وبالمات. هنا موان او. متفقين؟ اللي هي لا فالور ميني يعني ديشارج ولا لا شارج ماكسيمال تاني. علاش؟ موان او قلنا مع او كاري غتولي الانرجي الكتريك ماكسيمال. شوف بشويه هنايا. ها هي متفقين ياك؟ اول انستون ولات فيها يو سي نول تي 0 سور 4. وهادشي بيان سور ما زدناش حنا من ريوسنا عوضنا هنا باش عوضنا هادي تي 0 سور 4. مشات تي 0 مع تي 0 بقات هي 2 بي سور 4 هي بي سور 2. كوسينوس بي سور 2 هي زيرو. زيرو في او هي زيرو بيان سور. رد معايا البال. هنا علاش ولات يو سي نول؟ حقاش بقى ليا ديشارج كومبلي. عارفين شحال بقى في كونساتور غتقول لي والو. علاش؟ يو سي كتساوي زيرو. شحال ديال الديفازاج اللي كاين بين الكوسينوس ديال يو سي ديال اي؟
بي سور 2 هذه شنو هي؟ تي 0 سور كوم دوري كوم غاديون شحال هذه؟ بي سور 2 غنجي تحت من هذه شوف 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 هاي تحت منها مباشرة وغنطراسي اي ها هي اي شحال بيناتهم؟ بي سور 2 وغنمشي نفس لاسبي ديال يو سي ها هو شتي هذه هي اي شحال الفرق بيناتهم؟ بي سور و يو سي مع اي غيتصرفوا بنفس الطريقه غيتموا غاديين بجوج غتبغي نسال علاش غنقول لك بلاتي اي اش كتساوي متفقين ياك اش كيمثل لي هذا برافو عليك هو الكويفيسيون ديال لا طونجونت ياك ديال اناكو ديال هذا ياك كي داير يو سي هنا ديكخوا كي غيكون هو نيجا الا كان هو نيجاتيف كتكون اي نيجاتيف خاصها تمشي لي فالور نيجاتيف فاهمين ياك بيان جو ريبيت الا قلت لك تراسيري دي يو سي على دي تي شنو هي دي يو سي على دي تي غتقول لي سي ساهل هاي غتجي هنا ياك وغتراسيري واحد طونجونت مثلا ها طونجونت ها طونجونت ديال لاكور ياك مزيان اشنو هو هاد الطونجونت هاد الطونجونت سي فونكسيون افين سي اون فونكسيون عطيني ليكواسيون ديالو غتقول لي يو سي ايكال 4 تي بلس كاينه ولا ما كايناش غتقول لي كاينه استاذ اذا دي يو سي سور دي تي اش غتساوي هي كا بي غتمشي نزيد راه لوردوني ا لوريجين عدد هذا تي نومبر زيد كا فوا تي اش بقى لي كون اذا الديريفي ديال العدد مشى لزيرو وهنا عندي عدد في فاريابل اش بقى لي اذا اشنو هي دي يو سي على دي تي هو الكويفيسيون ديريكتور دو لا طونجونت فاهمين كي غنلقاو هاد الكويفيسيون ديريكتور غتقول لي استاذ لا فونكسيون هنا ديكرواسونت فاهمين اذا بما انها ديكرواسونت غادي نلقاه نيجا اذا ا تي ايكال زيرو كي غتكون اي غتكون نيجاتيف علاش لان هذا نيجاتيف اذا بما انها نيجاتيف راه غتمشي لي فالور نيجاتيف فاهمين ها نو ماشي اون فاس مديكالين هنا عقلتو اون كوادراتور دو فاز عقلتو كوادراتور دو فاز في لي زون شحال بيناتهم تي 0 سور 4 بيناتهم ان كار يقدر شي واحد ما فهمش مزيان هذا الشيء اللي وقع هنا هو راه بسيط راه عادي ماشي شي حاجه اللي درنا شي حاجه خرافيه غير هو واش عندنا طريقه اخرى باش نعرفوا ان وباش نتمكنوا ان نعرفوا ان اي فريمون خصها تكون على هذا لاسبي في السوليسيون تعوض فاش اجي السوليسيون ديالو باش نعوض فوالا نعوض بالدون باش غنعوض لو طون لا هو ماشي اي دو تي فوالا اي ماكس زيد كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي بلس بي سور 2 السوليسيون ديالي هو هذا ياك بينا عليه من جا سير اسيدي غتقول لي ا تي ايكال 0 ها هي اي ا تي ايكال 0 ايكال اي ماكس كوسينوس 2 بي سور تي 0 فوا 0 شحال هنا اش بقى ليا كوسينوس ديال بي سور ها هي بقات ليا اي ماكس كوسينوس ديال بي اللي هي هاي 0 اذا اي ا تي ايكال 0 غادي يبدا من 0 متفقين ولا جينا لهنا كي دايره يو سي ا تي ايكال 0 غتقول لي ماكسيمال اذا اللي قلت لك عطيني اي ا تي ايكال 0 غتقول لي هي سي دي او سور دي تي لان يو سي ا تي ايكال 0 او كي دايره كون ديريفي ديالها شحال اذا اي راه كتساوي 0 ا تي ايكال 0 خدمها بالطريقه اللي بغيتي غير هو يكون عندك تو لي زاستوس سير سيدي اي ا تي ايكال لا ديوغي اللي من بعد 0 فوالا ديما سير تي 0 سور اللي هو الربع بالغاديون بي سور 2 سير سيدي عوض هنا اي ماكس كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 فوالا عوض لو طون تي 0
الله يرضي عليك على بي زائد بي سور مشى هي هذا مع هذا اش بقات ليا هي اي ماكس كوسينوس ديال اش الله يرضي عليك كاينه ولا ما كايناش راه غتبقى لك هنا اش بي سور 2 بلس بي سور 2 هي شحال هي 2 بي سور 2 اللي هي بي كاينه ولا ما كايناش غتقول لي كاينه كوسينوس بي هي موان 1 اذا هي شنو هي موان اي ماكس اذا انيسيالمون بدا من الزيرو بي دي زيرو سور فين مشى ها هي هذه زيرو شحال هذه من هنا ماشي تي زيرو هذه ها هي تي زيرو هذه من هنا لهنا هذه شنو هي تي زيرو سور 2 من هنا لهنا متفقين هذه راه هي تي زيرو ها هي سور 4 في تي زيرو سور 4 مشات اي موان اي ماكس شنو هي هذه ماشي اي ماكس شنو هي هذه ماشي موان اي ماكس اذا في تي زيرو سور 4 مشات موان اي ماكس من بعد خلاص تمشي زيرو تعوض بتي زيرو سور 4 اخرى اش تولي لا زائد تي زيرو سور 4 زدنا تي زيرو سور 2 هي زدنا تي زيرو سور 4 هي 2 تي زيرو سور 4 اللي هي تي زيرو سور 2 اشاك فاش كنزيد نبدا تي زيرو سور 4 راه انت غادي بتي زيرو سور 4 تي زيرو 1 زيرو تي زيرو سور 4 زيد تي زيرو سور 4 هي 2 تي زيرو سور 4 هي تي زيرو سور 2 اذا اي ا تي ايغال تي زيرو سور 2 هي اي ماكس كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو في تي زيرو سور 2 بلس بي سور 2 مشى هذا مع هذا مشى هذا مع هذا 3 بي سور 2 اذا اي ماكس كوسينوس ديال 3 بي سور 2 والكوسينوس 3 بي سور 2 دير الاسقاط على الكوسينوس هو زيرو هو مشى زيرو طافين وكتبقى تعوض بنفس لا ميثود دي برينسيپ ديال سوليسيون واحد فهمتي الدرس كامل كاع لي سوليسيون غتجاوب عليهم فاسيلمون طافين ماتنو اش غندير لك غنمشي معاك بلانفيرس نعطيك انا هذا كما داروا العام اللي فات وتعطيني لا فاز فيه كاين واحد تخيك تما خصك ترد لي البال عطاهم سوليسيون بحال هكا اي ماكس كوسينوس دو بي على تي زيرو تي بلس في هو خصو يوقع عندنا فيه بي سور 2 ماتنو سيبوزون عطاني اي ياك عطاني الكراف وعطاك سوليسيون هاهو قال لك اي دو تي هي اي دو تي ايغال وركز معايا هنا اي ماكس كوسينوس 2 بي سور تي زيرو تي بلس في اي ماكس ما كاينش شي واحد ما يهمش اي ماكس لا فالور ماكسيمال غادي لا بروجيكسيون نلقى اي ماكس لا فالور ديالها رد بال غير لي زونيتي واش بالملي امبير الميكرو امبير الى اخره تي زيرو ما كاينش واحد ما يجبر تي زيرو غنمشي من هنا لهنا ولا من هنا لهنا ولا من هنا لهنا ولا اونتر دو بوين باراليل يكون لو سينيال سو كومبورت دو لا ميم فاسون كيف ما قلنا في لا سيونس اللي فاتت بقى لي اش كونديسيون اش كنقول اي تي ايغال زيرو وشوف وانت راه عندك معلومات على شحال كتساوي فيه من الكور هو خصك توصل ليها بطريقه علميه طاقين سير اسيدي تقول لي لا فاز كنلقاوها بلي كونديسيون انيسيال اي تي ايغال زيرو ايغال اي ماكس كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو تي باش نعوض طون هاو لو طون نعوضو بزيرو نمشي معاك بشويه بلوس في اش مشينا درنا عوضنا في السوليسيون تي بزي اي تيغا زيرو دابخي زيرو هاد لاكوب انا اش كنفترض دابا كنفترض انه عاطيك لاكوب بحال العام اللي فات في سيسيون نورمال عطاوهم اي ها هي وعطاوهم السوليسيون على هاد لا فورم وعطاوهم السوليسيون على هاد لا فورم ها هو لاكوب عندك السوليسيون عندك وبغيت تجبد فيه طاقين باش كنجبدو لا فاز ا لوريجين بلي كونديسيون انيسيال حطينا لي كونديسيون انيسيال ديال اش ديال السوليسيون باش كنعوض لو طون بزيرو عوضنا بزيرو اي تيغا زيرو
دابخي لا فيغور كتساوي زيرو. اش بقات ليا؟ بقات ليا اي ماكس كوسينوس هادشي مالو؟ اش بقى ليا؟ في اش كتساوي هادشي؟ هادشي كيساوي زيرو. اذا كوسينوس ديال في، اذا في فوالا بي سور 2 ولا موان بي سور 2. واحد اش غايقول ليا 3 بي سور 2. ورد معايا البال، حنا يلاه كندوي على لي كونديسيون انيس، يعني يا اما غدور بحال هكا شتيها ولا غدور بحال هكا. درتي بحال هكا اول زاويه كتلاقى بها كوسينوس ديالها زيرو هي بي سور 2 شتيها. اول زاويه كوسينوس ديالها زيرو هو بي سور 2. او درنا هنا في لو سونس اوبوزي شتكون هادي موان بي سور 2. فاهمين؟ درتي هنا في لو سونس بوزيتيف هذا العادي شحال هادي بي سور 2 شحال كتساوي كوسينوس ديالها زيرو. درتي في لو سونس انفيرس شحال هادي موان بي سور 2 شحال كوسينوس ديالها زيرو. اذا حنا ما غنكملوش الدوره ديالنا. علاش؟ خدام في كونديسيون انيسيال، يلا غندور اما هنا ولا غندور اما هنا. اذا اول زاويه الكوسينوس ديالها كيساوي زيرو، اما بي سور 2 ولا موان بي سور 2. اذا رد معايا البال، غادي نجي لهنا اش عندي؟ باش نحدد واش بلوس ولا موان. لا كيسيون كي سوبوز ماتنون كيفاش نحدد بلوس ولا موان. بالطريقه الرياضيه في الاجابه اش كدير ديريفي دي اي سور ديت. ديريفي ديال اش استاذ؟ ديال السوليسيون اللي عطاك في التمرين. اذا اي ماكس مالها كونستانت خرجها. اش بقى ليا تما؟ كوسينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي بلوس في هذا هو اللي غندير ليه دي سور دي تي. كوسينوس معروف نص حنا كنقولوا فيها هي موان زيد 2 بي سور تي 0 تي بلوس في بريم. تري بيان. سينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي في الديريفي ديال شحال يساوي؟ زيرو. كونستانت فو فاريابل تبقى هي كونستانت. اذا هي موان اي ماكس 2 بي سور تي 0 سينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي بلس في. كاينه وما كايناش؟ هي كاينه استاذ. حتى هو حنا اش باغيين نحددو لا فاز، يعني خصني نبقى خدام ديما لي كونديسيون انيس، يعني دي اي سور دي تي ا تي ايغال زيرو. ا كوا ايت ايغال موان اي ماكس 2 بي سور تي 0 لو سينوس باش نعوض لو طون بزيرو. زيرو في هادشي زيرو. اش بقى ليا؟ سينوس ديال في. عارفين؟ ساهل. شوف معايا هنا شنو هي دي اي سور دي تي ا تي ايغال زيرو؟ غتقول لي هو الكويفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت ا تي ايغال زيرو. هو كا ديال هذا، هو كا ديال هذا. شنو هذا؟ هذا هو دي اي سور دي تي ا تي ايغال زي زيرو. كي غنلقاو كا غنلقاوها نيجاتيف باينه لا فونكسيون ديكرواسون. اذا كي داير هذا نيجاتيف، اذا هذا نيجاتيف ياك. ها هي موان اي ماكس دو بي تي زيرو. كي خصو يكون سينوس في؟ خاصو يكون سينوس ديال في بوزيتيف، حقاش البوزيتيف في النيجاتيف غيعطينا هادشي كامل نيجاتيف. اذا هادشي مالو؟ اذا لو سينوس دو في بوزيتيف. اذا في مالها كتساوي بلوس بي. ماتنون اش غادي ندير؟ غنفترض في التمرين، نعقد ديك الامور شويه. غنفترض في التمرين انه عطاك سوليسيون وطلب منك فيه، او عطاك هاد السوليسيون وطلب منك فيه وما عندكش لا فيغور. حقاش ملي يكون عندك الفيغور كتزرب عليها صافي غادي ديريفي باينه نيجاتيف. لا فونكسيون ديال كرواسونت كيكون الكوفيسيون ديريكتور غيكون نيجاتيف. ما عندكش لا فيغور ماتنون، غنفترض ما عندكش لا فيغور. متفقين؟ وبغاو فيه ديدويغ اي دير الديديكسيون ديالو لقى اي. ها هو عاود تاكد لي ان اي هي هادي. تروفي ليكسبرسيون نيميريك دو اي دو تي ياك. شنو هي ليكسبرسيون نيميريك؟ يلقى لي اي ماكس ياك، يلقى لي اي ماكس ويلقى لي اش تي زيرو ويلقى لي
في يلقى لي اعداد متفقين يكتب لي اي دو تي على شكل اعداد اي ماكس راه غيلقاها مناش شاش قلت لك ما عندكش لاكور وانت محتاج اي ماكس هي او راسين ديال سي سور ال تي زيرو ماشي مشكل هي دو بي راسين ال سي بقات ليه في وما عندوش لاكور ديال اي ولكن عنده لاكور ديال يو سي وركز معايا مزيان عطيك لاكور ديال يو سي اش غدير غتقول لي فوالا انت وصل عطيني يو سي انت عطيني يو سي ان فونس دو طون باديه من او الى اخره ياك غتقول لي يا استاذ بغي ديفي غندير هادشي غتقول لي مي غنجيب هادي غنقول لك علاش ما تجيب هادشي راه نقول لك اي ا تي ايكال زيرو غتعوض السوليسيون ياك لو طوم زيرو اش يبقى لك هنا غتبقى لك اي ماكس كوسينوس في بقى لك البروبليم ديال اش ديال اي ا تي ايكال زيرو غتقول لي اي ا تي ايكال زيرو هي سي دي سور دي تي ديال يو سي ا تي ايكال زيرو يو سي ا تي ايكال زيرو اش كتساوي علاش لو كونساتور اي شارجي توتالمون في ليطا انيسيال اش كيساوي او ديريفي ديال او اذا اي كتساوي زيرو هادي ما ندويش عليها عارفين اش بقى لي غندير ديريفي انتما غادي تا نوصل هنا ياك ملي غادي نوصل هنا لهنا كيفاش غنقول لي على ان دي اي سور دي تي نيجاتيف حنا دابا شنو تبت لي ان اي ا تي ايكال زيرو لا كورب ديال اي اللي ما عنديش انا عرفت ان ا تي ايكال زيرو كيساوي زيرو ياك خاصك غير تقول ليه غير تبين ليه بان اي هو بدا من زيرو ولكن واش غيهبط ولا غتقول لي اي ا تي ايكال زيرو راه نعتمد على هذه فاهمين غنعتمد على هذه شوف معايا انا غتقول لي يا استاذ حنا اي عرفنا كتساوي زيرو ها هي باديه من زيرو ولكن واش غتطلع ولا غادي تهبط غتقول لي اي ياك اش كتساوي سي دي يو سي سور دي تي انيسيالمون كي دايره يو سي يو سي ديك متفقين ياك غتقول لي ابارتير فوالا ابارتير de t égale 0 UC مالا est une fonction décroissante إذا كي غيكون الكويفيسيون ديريكتور ديال لا كورب الكويفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت اللي غيكون ماسية لا كورب غيكون مالو نيجا لأنه غيكون une fonction affine et par la suite I à partir من t supérieur à 0 au-delà de 0 au fort ياك اش غتكون عندك اي غتساوي سي دي يو سي سور دي تي ياك ديال اش ديال لا طونجون ا تي ايكال زيرو كي يدير هذا اذا اي ا بارتير من 0 au fort اش غتساوي لي سي دي يو سي اللي هي اون فالور نيجاتيف اذا لا كورب غيبدا من 0 وغيمشي لي فالور نيجاتيف من بعد تي ايكال زيرو ندير ليه هنا من بعد تي ايكال زيرو غتكون بيان سور قلنا نيجاتيف اذا هنا بينا اي من بعد زيرو اش غدير غتهبط لي فالور نيجاتيف اذا اوتوماتيكمون هذا كيدير اذا فيش غتساوي بي سور 2 غير هنا قلنا ان هذه نيجاتيف على قبل عدي لا كورب ديال اي دو تي وهادشي عطاوني مع اللي فات عطاوهم لا كورب ديال اي دو تي اي نيجاتيف اذا كي غيكون الكوفيسيون ديريكتور نيجاتيف دي اي سور دي تي هنا دي اي سور دي تي راه اوتوماتيكمون غتكون نيجاتيف لانه من بعد من الزيرو مباشره فين مشات اي دي فالور اذا سيتي فونكسيون ديكرواسون ولا تبتنا انها علاش ديكرواسون لانها باديه من زيرو وغادي الفالور اذا لا كورب ديالها كي داير لا كورب يكون ديكرواسونت اذا بما ان لا كورب ديكرواسونت كوفيسيون ديريكتور ديال لا طونجونت غادي يكون بما ان هذا نيجاتيف اذا هذا مالو بوزي هذا الشيء اعتمدنا على اش على يو سي افترضنا سيدي ما عندكش يو سي ولكن كيعطيك واحد العباره اش كيقول لك ان لو كوندونساتور اي شارجي انيسيالمون
باينه. نقول دابخي لي دوني يو سي كي دايره ماكسيمال. علاش؟ لو كوندونساتور اي شارجي توتال. اذا بما انه وصل لا شارج توتال اش غيدير؟ ديشارج. اذا كانت تكون يو سي داك ومشي معاه بنفس ديمارش. دابا واش قال لك؟ قال لك سيبوزون مثلا قال لي في ليكزارسيس ان الكوندونساتور في الاول ما كانش شارجي توتالمون. عارفين؟ يعني ما كانش عنده لا طونسيون ديالو كتساوي او. عارفين ياك؟ برومييرمون اش بيعرف؟ بغى يعرف مي غتبدا يو سي. عارفين ياك؟ مي غتبدا يو سي ا تي ايغال زيرو. ساشون واش انت غتايزولي من 60% من الانرجي ديال الكوندونساتور، واش غتايزولي على الجينيراتور ولا تخلي مع الجينيراتور؟ اش غدير؟ غيتشارج 60% غتباسكولي الانتربتور في بوزيسيون ديال ديشارج. واخا. اذا لا كيسيون اش قال لك؟ لا كيسيون قال لك بانه غادي نشارجيو الكوندونساتور حتى يوصل غير 60%. ها؟ معطيه القيمه ديالو ضروري. اكزاكتومون. غنقول ليه اذا لا كيسيون اش قال لك؟ قال لك الا شارجينا الكوندونساتور ب 60% من لا فالور ماكسيمال ديالو من غير لا كو غتقول ليه تو سامبلومون او ياك اللي هي لا طونسيون ماكسيمال ديال الكوندونساتور ريبريزونت لو 100%. متفقين ياك؟ اذا لا فالور ديال يو سي دو تي ا تي ايغال زيرو اللي هي بيان سور 60%. شحال تكون كتساوي يو سي؟ غتقول لي يو سي هي 60 في او على 100. هي 60 في او على 100 اللي هي شناهي؟ اللي هي 0.6 من او. اذا يو سي ا تي ايغال زيرو اش كتساوي؟ 0.6 من اش؟ من او. كنشد او كنضربها في 0.6. مثلا نفترضوا ان او عطاها لك 10 فولت. اذا يو سي ا تي ايغال زيرو اش كتساوي؟ هي 10 في 0.6 اللي هي 6 فولت. اذا لا لو مثلا هذه هي 6 ياك؟ هذه هي 6 هذه هي 10 هذه هي 10 ياك؟ سير اسيدي غيبدا من 6 ياك؟ زيد فين غيمشي؟ الموان 10 ل 10 وغادي. شتيها؟ مزيان. غتقول لي يا استاذ كيفاش غنجبدو لا فاز فينا؟ غنقول لك تو سامبلومون غدير يو سي ا تي ايغال زيرو اش كتساوي؟ 6 وتعوض في السوليسيون هي او كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو فوا زيرو بلس في. كاينه ما كايناش؟ كاينه. هادي مالها؟ مشات زيرو. بقات لي 6 كتساوي او كوسينوس ديال في. اذا كوسينوس في مالها؟ 6 سور او اللي هي شناهي؟ اللي هي 0.6. اذا في اش كتساوي؟ كوسينوس موان 1 ديال 0. كندير ريسيبروك تو سامبلومون. هنا راه غيمشي لموان 10. اتونسيون هنا غيمشي لموان 10. علاش؟ لان هاد 6 راه غا اوبليجي حنا تعمدنا نشارجيو ب 60%. رد معايا البال. حنا شنو عطينا هنا؟ 60%. شحال غتكون هاد البوبين؟ 40%. راه خاص يكون لا صوم ديالهم 100%. كما قلنا ذاك النهار غير هو حنا هي عنده هو 60 وهي عندها 40. شكون يعطي الاخر؟ اللي عنده كبير. يعني هاد لا شارج الثانيه اشنو فيها؟ راه داخله فيها البوبين. شحال كان عندها؟ 40. شحال عطاها هو؟ عطاها 60. شحال ولا عندها؟ 100%. وتما غاليه. اذا هاد لافاز دخلتي في شي سيتوياسيون تحطت لك شي سيتوياسيون ما عمرك ما شتيها ديال الكوسينوس موان 1 غتخدم بلي كونديسيون انيسيال. شحال عندك؟ داك الفاريابل شحال كيساوي ا تي ايغال زيرو؟ حطو سي سوليسيون عوض لي طون بزيرو. تما غادي بنفس البروتوكول. غتجي هنا لقيتي شي شيفر ما عمرك لقيتيه اش غتقول؟ ما عرفتيش مثلا ما هو بي سور 2 ما هو بي اش نقول لك؟ ما هو بي سور 2 ما هو بي ما هو 3 بي سور 2 ما هو 2 بي ما هو اش غدير؟ كوسينوس موان 1 وخرج من باب واسع. ماتنون الدوزيام تروازيام سوليسيون ياك ديال من؟
ديال يو بي بلا ما ندوي على كيو لان كيو واضحه. علاش؟ بحال يو سي كتكون كيو بحال يو سي حقاش كيو اش كتساوي سي فوا. اذا هذه راه ايماج ديال كيو طابقين. اذا سون بروبورسيونيل يعني يو سي كي كانت في الاول كانت ماكسيمال ولا قلنا هنا كيو ماكس. الا قلنا كيو ماكس هي سي فوا مطابقين ياك. اذا حتى يو سي غتكون ماك هادشي شفنا من ار سي مطابقين ياك. اذا شنو هي لا فالور هادي فوالا مطابقين وغتما غادي. مثلا نقدر انا نجينا ونقول لك تراسي سون ايشيل يو سي و كيو en fonction du temps بلا ايشيل غيكونوا دايرين بحال هكا. شوف معايا هنا هما ولا ماشي هما؟ داير هنا هاد لاليور ماكسيمال ديالو واصل الماكسيمال ديالو هذا كيواصل كيوليو هنا لي دو سون نول. علاش؟ كانت يو سي كتساوي زيرو كيو غتساوي زيرو. لي دو اللي كيدايرين ماك هما راه المينيمال ولكن مع الاوكاري كوم انرجي غتكون ماك. هنا كيوليو نول دو نوفو زيد هنا او ميم طون كيولي ماك طابقين. اذا كيكونوا بروبورسيونيل بحال اللي قلتي فيبراسيون اون فاز اون فاز فاش في لي زوند. شكون اللي غيكون كيو شكون اللي غيكون يو سي على تري بيان على حساب سي فوا يو سي. اجي معايا لهنا كيو سور يو سي اش كتساوي؟ ها هي غتجي عندي هنا غتقول لي استاذ الا كان عندي سي انفيريور ا 1 اذا كيو سور يو سي انفيريور ا 1 اذا كيو انفيريور ا يو سي. اذا شكون اللي الفوق؟ يو سي. شكون اللي تحت؟ لا شارج. جي هنا supposons si c'est maintenant supérieur à 1 الا كان كيساوي واحد يكونوا confondus. C'est supérieur à 1 ça veut dire quoi? Q sur UC كبر من واحد يعني ان Q مالها يعني ان شكون اللي كاين الفوق في هذه الحاله هي Q كبر من UC. Après, ici, bien sûr, je crois qu'elle est claire. Maintenant, la solution de l'équation différentielle en fonction du UB. شحال bien sûr شحال من équation شنو 4 إذا دوينا على UC I Q اش بقات ليا UB. Donc la solution de l'équation différentielle en fonction de UB. رد معايا البال UB à quoi est égal LDI راه خدام في سيركوي ايديال ما كايناش لا ريزيستانس. رد معايا البال اذا غتقول لي UB ايكال ال دي سور دي تي ديال اي. شنو هي اي؟ هي اي ماكس كوسينوس 2 بي سور تي 0 تي بلس بي سور 2 مال اي ماكس كون اش غندير ليها؟ اذا يو بي اش غتساوي ال اي ماكس دي سور دي تي ديال كوسينوس 2 بي سور تي 0 تي بلس بي سور 2 معروف ديريفي كوسينوس ماتنون هي موان ال اي ماكس زيد 2 بي سور تي 0 تي بلس بي سور 2 بريم سينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي بلس في dérivé de pi sur 2 0 constante variable كتبقى ليا اذا هي موان ال اي ماكس 2 بي sur t0 le sinus ديال 2 بي sur t0 t plus بي sur 2. بغيت ندوز من موان السينوس الكوس اش كنزيد بي اذا ولات عندي يو بي اش كتساوي هي ال اي ماكس 2 بي sur t0 fois le cosinus ديال 2 بي sur t0 t برافو عليك بي sur 2 plus بي sur 2 هي بي. اذا شنو هو الكروندور هذا؟ تري بيان ديما الكروندور اللي مضروب في كوسينوس هو الماكس ديال هذا
إذا غتقول لي اليو بي ماكس اش كتساوي؟ كتساوي هي ال اي ماكس دو بي سور تي زيرو. كاينه ولا ما كايناش؟ تقول لي كاينه أستاذ. إذا يو بي ماكس كتساوي ال فوا شنو اي ماكس؟ هي او في الغاسين ديال سي سور ال في دو بي على دو بي زيد الغاسين ديال ال سي. برافو عليكم. مشات لي اش؟ دو بي مع دو بي، بقات لي هي ال زيد في او على الغاسين ديال ال سي فاش؟ في الغاسين ديال سي سور ال. هذه يو بي ماكس. يو بي ماكس او كاري. يو بي ماكس او كاري باش تسهل عليك. ال او كاري او او كاري ال سي سي سور ال. مشات لي سي مع ال في ال مشاو لي هادو بقات لي او كاري. اذا يو بي ماكس اش غتساوي؟ اذا يو بي ماكس راه هي او. وبيان سور هادشي راه لوجيك. عارفين هذاك الشيء علاش دو كوندونساتور مع الجينيراتور عطاه البو ما كايناش ديسيباسيون. ماتنون نجي لهاد ليكسبرسيون هذا ونشوف لو كومبورتمون ديال يو بي. سير اسيدي. اذا لقينا يو بي دو تي اش كتساوي؟ او. هذاك الشيء كامل شنو هو او. اذا هو او زيد كوسينوس ديال دو بي سور تي زيرو تي بلس بي. يعني سيبوزون انا في التمرين هذاك السوليسيون ديال اي باش تلقى لا فاز فيه هي بي. هي ملي غنجي انا في التمرين نقول لك اي بي دو تي كتساوي او كوسينوس الى اخره بلس في. واش غتبقى؟ غتبقى هي بي. عارفين بحال قبيله اي ديال اي دو تي شحال لقيناها بي سور. ملي كيعطيك لاكور خصك تلقى اوسي بي سور دو. اذا هذه شنو هي؟ لقيناها بي سور دو. باش لقيناها دي مانيير ماتيماتيك بالديمونستراسيون. غتقول لي نعوض في الاول بي ا تي ايكال زيرو. سير هي او كوسينوس دو بي سور تي زيرو زيرو بلس. اذا هي او كوسينوس ديال لانها شيف زيرو وزيرو. كوسينوس بي هو موان 1 في او. اذا لاكور بادي من موان او. متفقين ياك؟ عوض اسيدي. سير كمل. يو بي ا تي ايكال برافو عليك. سير عوض. هي او كوسينوس دو بي سور تي زيرو نعوض لو طون باش تي زيرو سور 4 بلس بي. مشى لي هذا مع هذا هذا مع هذا بقات لي او كوسينوس ديال اش؟ هو 3 بي سور باينه ياك؟ ها هي بي سور 2. بي سور 2 بلس بي 3 بي سور 2. كوسينوس 3 بي سور 2 هو زي 0 في او. هي 0. هذه يو بي في اول 4 ياك؟ في اول 4. في الثاني اش غتكون لو طون؟ تي 0 سور 2 حقاش تي 0 سور 4 بلس تي 0 سور 4 هو زيد سيدي. اذا يو بي لوسكو تي ايكال تي 0 سور 2 يعني النص اش كتساوي؟ هي او ديما عوض او كوسينوس ديال 2 بي زيد زيد هي شحال؟ هي شنو هي؟ هي او يو بي لوسكو تي ايكال تي 0 وهكذا. يعني تراسي معايا يو بي. تراسي معايا يو بي. مناش محصورة. لا فالور ماكسيمال هي او. لا فالور مينيمال موان او. سير اسيدي. غتقول لي الدري مناش؟ من ما كاين ما كايناش؟ ا تي ايكال 0 اش كتساوي؟ في تي 0 سور 4 0. في تي 0 سور 2 فوالا. تي 0 سور 2 او. اذا كيدير لالور غادي بحال هكا. عارفين؟ واش ماشي العكس ديال يو سي؟ العكس ديال يو سي. علاش؟ وانت باش يبان لك هادشي سير غير لا مود ماين. عندك يو سي بلس يو باش كتساوي؟ اذا يو باش كتساوي؟ موان يو سي. اذا الا قلنا هنا ا تي ايكال 0 تنقول هنا ا تي ايكال 0. يو سي ا تي ايكال اش كتساوي؟ هي او مع الموان هي موان او. لان يو سي ا تي ايكال 0
هي او. اذا تقول هي يو بي ا تي ايكال زيرو هي موان او. تعرفين هذاك الشيء كامل خصو يكون هوموجين كيديك نفس الريزولتا. تعرفين donc de cette manière nous avons fini les solutions. La séance prochaine on va la phase énergétique.